السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم شيوات وصفة أم ياسين. اليوم إن شاء الله غادي نصاوب واحد جوج ديال الوصفات ديال البرد. الوصفة الأولى غادي نديرو الشريحة مع الثومة هذه للبرد، والوصفة الزوجة غنديرو الثومة مع زيت الزيتون نرفدوها. كنبغيو نطيبو نستعملوها. نبداو بسم الله. عندنا الشريحه، انا غندير معكم كونتيتي قليله وانتم اللي بغات تكثر تزيد. عندي الشريحه وعندي الثوم الحمراء وعندي زيت الزيتون ديال البلاد تبارك الله عليها ما شاء الله، وعندي القراعي الصغار اللي غادي يطيبوا، ها هما مغسولين ومقلوبين على وجههم. انا الشريحه مسحتها مزيان ودابا غادي نقيها لكم. هي كلي على هذاك العظم اللي كيكون هنايا. ولا بغيتو تغسلوها انا كنفضل كنمسحها مزيان باش ما يبقاش فيها جره ديال الماء مع الزيت. هي كرموس نقيه ما فيها حتى حاجه جديده، والكرموس الشريحه راكم عارفينها صحيه تبارك الله، راه مذكوره في القران. التين والزيتون، زيت الزيتون حتى هي تبارك الله عليها مع هذا البرد وهذه الكحه اللي كاينه. نديروا الدواء في دارنا لوليداتنا، علاش لا؟ هاد الدواء ديال الفرماسيان راه قهر بنادم، الله يحسن العون. هاد الوصفه صحيه وطبيعيه مفيده للكبار وللصغار. ما شاء الله. نجيبو هاد القرعه اللي غادي طيب، غادي نديرو الشريحه نتاعنا غادي نزيدو الثومه نملحوها هكا. نزيدو شويه ديال الشريحه اخرى، نزيدو الثومه، نزيدو الشريحه اخرى عاود. هي من بعد خويو عليها الزيت،
هذه شويه هذيك الساعه في يدينا كنبغيو نجبدوها، نديروها غير بالمغرفه. غادي نكمل معكم الوصفه. ديك الساعه نديرهم كاملين يطيبوا مع بعضيتهم. هذه الثوم ديال الطياب غنطيبوا بها. صدقوني هاد الثوم، هاد الوصفه هذه كتبقى الثوم طبيعيه. كي تبغيو طيبوا ما تكونش كاينه ولا ديروها غير في الثلاجه، واللي ما غاديش تحلوها تقدروا ديروها في البلاكار، واللي غادي تحلوها كيتحلوها ديروها في الثلاجه. واحد القريصه ديال الملح، هذه ما كتجيش بالزعه بزاف، كتبقى حبيبات. غادي نعمرهم في هاد القريعات. هذه ديال الطياب ها هي غنطيب بها. غادي نزيد لها زيت نباتيه، نزيد لها شويه الملحه، نزيد لها ورقه سيدنا موسى،
هي ملي كتشرب داك الزيت غادي نزيد لها شويه الزيت، غير زيت نباتيه بلا ما ديروا ديك الزيته. غادي نشدو عليها مزيان. غادي نجيبو الكوكوط، باش ما يبقاوش كيطيبوا يبقاو يضربوا في الكوكوط. وغادي ندير داك الكرموس، ها هي حتى هي طيب معاهم. مع نخوي عليها الماء دافي او طيب. غادي نخليها طيب ساعه الا ربع. من بعد ما سالينا خليناها بات ليله كامله. ها هو الثومه كي كتجي، ها هي تبارك الله. نتكل هكا مع الثومه وشويه الزيت للكحه للبرد، مزيانه بالصحه والراحه. ونتمنى هذا الفيديو يعجبكم، والله يشافينا ويشافي مرضى المسلمين. الفيديو القادم ان شاء الله.